السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. جالنا صعبة برضو فيستا من نفس الموديل اللي احنا اشتغلنا فيه في الحلقة اللي فاتت. الموديل اللي هو اف يو اس 402 بي ده جاي فيه مشكلة في الصوت. نشوف دلوقتي ايه المشكلة. كده الصب يعتبر على اخره، صوته واطي يعني. انا حاليا انا شايف انه في مشكله في جيمة برضو جاي عند الاي سي الصوت. ممكن تكون مقاومات او مكثفات، وغالبا يعني الشغل المعظم اللي فيه اس ام دي. هنشوف القطع البايظه وهناخدها من اي حاجه تانية برضو اس ام دي. انتظروني واقول لكم على الحل ان شاء الله. أعزائي المشاهدين، دلوقتي احنا رجعنا لكم تاني ماشي، ووصلنا لحل المشكلة. قمنا بالكشف على البوردة كلها. لقينا ان في بفات بايظة معمولة شرط على البوردة ماشي، وتم تغييرها. ولقينا عيب هنا في تويتر، ان في مكثف ملزوق في قلب الارضي مع بعض، وهو طرف واحد موصل على الموجب، وطرف الموجب والسالب ملمسين على المكثف. فقمنا بتغييره، غيرنا المكثف، وهنجرب دلوقتي معاكم الصوت عشان نشوف المشكلة اتحلت ولا لا. قلنا هندسة والنبي على مصطفى. ادينا دلوقتي بنعمل تيست اهو على الصوت، نعلي الصوت ونشوف اللي حلت. يا حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد السلام عليك يا. كده أعزائي المشاهدين، تم حل مشكلة الصوت. الصوت كان فيه ملمس والصوت ما كانش بيعلى خالص. شكرا جزيلا، ونشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله.